نعرفوش العام الجاي شنو التكنولوجيا بتجي، ما نعرفوش ال AR وال VR شنو باش يعملوا فينا، que ce soit في l'aspect positif، que ce soit حتى في l'aspect négatif. ينجم يولي فما استقطاب ايديولوجي بال AR، هو شنو باش يصير وقت اللي تجي معنا. ينجم يولي فما sexual harassment بال AR، بال VR مثلا. نجم يتنحاو. What are your expectations؟ شنو تتوقع بجد؟ les jeunes باش باش يصير؟ تاع اللي جايين بعث لكم. والله واحد. انا خاطر هي الفازة فيش اللي انا منهم ورا فيهم، ومن شوي اللي نعرفهم انا اللي هما intéressés بالكتب، راه في مشاريع نتاع ناس اللي باش توصل، اما est-ce que باش يلقاو الدعم الكافي؟ انا باش نحكي على حاجة اللي انا عارفها اليوم على الكتب، est-ce que باش يلقاو الناس تعطيهم ودنهم كي يحكيو على الكتب؟ ما نعرفش. نحب نقعد optimiste ونقول لك اي مستقبل باهر وزاهر، اما ما نجمش، خاطر انا هاني راها تو في 2019 ويجوني تعليقات على الكتب نتاع نحس روحي طالعه القمره وهابطه، or que الكتب حاجة مش قديمه، معناها انا ما نتسمى مخر، جيت مخر برشا، donc خايفة خاطر انا من الناس اللي يحبوا يعيشوا قبل. انا صحيح ما bon ما نجمش نقولها، اما اللي نختار قبل جويب المسوقر، نختار هكا العيشة هذيك simple، القلوب الباهيه، انا نختار هذيك. شنو التوقعات نتاعي disons للمستقبل؟ Fingers crossed، ان شاء الله حاجة باهيه اما خايفه. وربي يصبر. I have to be. وربي يجيب لك اخر. À vos interactions. تفضل. مازن عبد الله، رئيس الجمعية و expert en développement local. انا.